بالنسبة لكم هذا فرماج وهذا فرماج وهذا فرماج، ايوا راه خطا، حتى واحد فيهم ماشي فرماج، لا هذا فرماج لا هذا فرماج لا هذا فرماج. تبعوا معايا نشرح لكم. كاينين هنا بعض الامثلة ديال اللي كتسميوهم فرماج اللي كيخدموا بهم كاع العائلات، يا في الفطور يا في الوجبات اللي كطيبوا الشهيوات، كلشي داكشي اللي عرفتو. نبداو بهذا. اول حاجة خصكم تعرفوا هو ان هذا علاش ماشي فرماج، حيت باش يكون فرماج خصو يكون جاي من الحليب وما يكونوش فيه اضافات كثار، هذاك هو الفرماج. هذا راه عامر بالدهون النباتية اللي هي الزيت، وها هو البديل ديالو اللي كيتسمى فرماج. ندوزو لهادو اللي الاغلبية ديال العائلات كيفطروا بهم في الصباح، الله يجازيكم بخير، راه بحال هذا ما كاينلاش تعطيو هذا الويل لولادكم في الصباح، فايت هضرت عليه. هذا راه ماشي فرماج، ديالو هي الحالة ديال داك اللي قبل منه، والبديل ها هو صحي اللي كيتسمى فرماج. دابا ندوزو لهذا الاخر، هذا اللي كتشوفوه هنا راكم عارفينه، كلشي كيتسحب لهم بلي هذا هو الفرماج احمر، لا هذا راه ماشي فرماج احمر. نفس الحالة ديال هاد الاخرين هي هذا، كثرت المواد الدهنية النباتية يعني الزيت. وهنا شوفوا واش كتبين لكم، goût édam، goût édam، édam هو الفرماج احمر اللي عارفين، ولكن le goût يعني غير النكهة. وفاش كنشوفوا المكونات اشنو كنلقاو، وهنا شوفوا معايا المكونات كما كتشوفوا هنايا، فين هو الايدام اللي كيتسمى فرماج احمر؟ هنايا كاينه نكهة الايدام، ها هي نكهة الايدام، يعني هنايا شبه جبنه مطبوخه بنكهه الايدام، وبالتالي هذا راه ماشي فرماج احمر، ها البديل ديالو.